السلام عليكم، سعيد بتواجد معكم اليوم. شكرا لاصدقاء الحرب والوطن المغربيين بالمغرب. اتقاسم معكم قصيده بعنوان قصيده ووطن. بالامس عانقت قصيدتي جرح الوطن، ندبت أنينه والفجيعة والمحن. تاه بها السؤال بين من شاح من. واليوم صور الكادحين ملأت جنبات الوطن، واليوم صور الكادحين ملأت جنبات الوطن. الكلام موت والسكوت موت والخنوع موت والنضال عفن. يا سلام. ما بك أيها الثرى غيرت تفاعلي كي يغازل بحري إتاوته الوثن. ما بك أيها الثرى غيرت ملامحي كي نصير هم الفريضة ولنا السنن. وطن بنايا أتخيله هوىً، أتخيله الدرن قبراً يتصيدني كي يحشرني الكفن. وطن بلايا أتخيله سنن، ترنيمة ثكلى فقدت عذرية الشجن. وطني عشقتك جائراً، وطني عشقتك جائرا فرح بجرحك في البدن. أمشي والحرف ينزف من يدي قسرا أجاهرك حزنا. بالأمس أبنت قصيدتي إذ كنت تغالبه الوسن. غيساء قد تبلل جيدها وامتزج النجيع بها الغسن. شد فوارع فاحت ريح نعالهم، أهدى بها العذراء قيد الوجن. اليوم أنعشتها، قومي قلت حبيبتي هذا النوى من سلم فيه دفن. معصومتي تباً لمن جند لك الثرى، ها قد طلبتك رصي حروفك للوطن. هيا انهضي هزي القوافي عالياً، وليعلموا أن القصيدة لا تسن. وليعلموا أن ما أجزنا غيهم إلا اتقاء بحورنا صدأ السفن. وطني جذورك عودها، مهما تضرر منك الفنن. صدر قصيدتي أنت وقلبك عجزها، والحصن قافية لا ينوح بها الزمن. وطني يغالبني الجوى، مهما تثاءبت فصدرك مؤتمن. علمتني سر الحكاية كلها، علمتني أن الجراح وغيرها تفنى، تبقى القصيدة والوطن.